شنو هالصوت؟ خلي واحد يروح لهم، اكو مجلس محاضرة، شوي احترام. وانت يا نعال بالله بلا زحمة، حتى يقطعون الاذان على مودك. عم يا ريت سوالفك فيها حظ على المنبر من رسول الله. كل زوجتك ومكياجها والمرة وحنيتها ودلل مرتك والتليفون وش حكت فلانة وقالت فلانة، هذا على منبر رسول الله اللي بري منك. يقطعون الاذان، لا تشكوا سيدي بالرسول الله بلا زحمة، ذا ازعاج، شوية احترام. وين تواضعكم؟ هيك قال لكم علي بن ابي طالب من بري منكم ان شاء الله، مثل ذاك الخايس كمال حيدر اللي دخل باسم اهل البيت انه بالاخير قام يصيح زيارة الاربعين بدعة، ولك الحسين زيارته بدعة. الخايس معفن.